السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا شباب؟ اليوم إن شاء الله بنكمل آه، في الفصل الثاني بتاعنا اللي اتكلمنا فيه في المقدمة، وبعدين اتكلمنا على إجراءات العمل بأمان، وأخدنا إجراءات حماية الفني وإجراءات حماية العدد والبيانات. اليوم إن شاء الله بنتكلم على إجراءات حماية البيئة. إجراءات حماية البيئة يا شباب هي بسيطة، مش صعبة، وكل الحاجات دي تقريبا هنتعامل معاها بنفس الطريقة. ازاي؟ بعض قطع الحاسب، بعض القطع المستخدمة في الحاسب ما ينفعش نتخلص منها بالطريقة العادية. يعني ايه الطريقة العادية؟ يعني انا دلوقتي لو عندي فضلات او مخلفات او بحطها في صندوق القمامة، تمام. اما بعض قطع الحاسب زي البطاريات، يعني مثلا سواء بطارية اللابتوب او البطارية الصغيرة اللي بتكون موجودة في اللوحة الام في جهاز الكمبيوتر الشخصي، شاشات ال LCD الرفيعة او السي ار تي بتاعت زمان اللي هي الضخمة، وحدات الحبر، المذيبات الصناعية التنر والاشياء دي. الحاجات دي ما ينفعش اتخلص منها بالقائها في القمامة. امال بعمل ايه؟ المفترض يا شباب اللي في بعض الاماكن او في بعض الدول بيكونوا مخصصين قمامة آه، خاصة بالاشياء دي. ليه؟ الاشياء دي زي البطارية مثلا، دي قابلة للانفجار، ممكن لو تعرضت لحرارة ممكن تفرقع. مش انفجار كبير لكن يعني ممكن تعمل خطورة. كذلك السي ار تي والال سي دي. وحدات الحبر والمذيبات الصناعية والبطاريات كمان بيكون فيهم مواد سامة، يعني لو تعرضت يعني للبشر ممكن تضرهم. عشان كده بياخدوها يتخلصوا منها بطرق معينة زي دفنها على أعماق كبيرة أو الصحراء أو الكلام ده كله. ماشي يا شباب، فدي إجراءات حماية البيئة. طيب، نخش على الاستخدام الأمثل للأدوات. أنا دلوقتي لو داخل المعمل بتاع اللي بشتغل فيه في صيانة الكمبيوتر او في التركيب او واتفقنا سواء انا موجود بقى في شركة، سواء موجود في محل، سواء موجود في بيت، هستخدم ادوات عشان الصيانة. طيب، ادوات التفريغ الالكتروستاتيكي. بصوا يا شباب، فاكرين لما اتكلمنا امس عن الاكياس المضادة للاستاتيكا وشرحنا فكرة الكهرباء الاستاتيكية؟ طيب، انا دلوقتي عندي جهاز كمبيوتر وحبيت اعمل له صيانة وفصلت عنه الكهرباء، بس قلنا ان حتى لو فصلت عنه الكهرباء في بعض الاحيان بيكون في لسه شحنة في القطع بتاعة الحاسب وممكن تكهرب الانسان. طيب، الحل في أداة ظريفة جدا بتحطها على على جهاز الكمبيوتر بتفرغ الكهرباء دي، تمام. ونصيحة في بعض الأماكن أو البيوت يا شباب، قلنا في بعض القطع كده تيجي تلمسها تتكهرب. يعني لو أنت عندك في البيت مثلا تلاجة أو فريزر أو حاجات كهرباء يعني، آه، تلاقي بعض الناس لما بتيجي تلمسها بتتكهرب. طيب، هل هشتري بقى لكل جهاز أداة للتفريغ الإلكتروستاتيكي؟ لا. أمال إيه الحل؟ بيقول لك لو سمحت اي جهاز عندك بيكهرب وصله، اعمل منه توصيلة. يعني خد اي قطعة معدن فيه ووصلها بماسورة مية، وصلها بماسورة مياه. ليه؟ عشان يفرغ الكهرباء الالكتروستاتيكية. والموضوع ده يا شباب هنشوفه في البنايات الحديثة. البنايات الحديثة آه، لما الناس تيجي تبني عمارة جديدة او كده، حضرتك بتلاقي ان في كابل كهرباء كبير بيحطوه تحت العمارة، بيدفنوه تحت العمارة. ده بيكون ايه؟ ده بيكون بيسموه الكابل الارضي. حضرتك لما بتيجي تشتري جهاز جديد او الاجهزة المحترمة يعني، بتكون الكهرباء بتاعتها مش سلكين، لا 3 سلوك. طب ليه 3 سلوك؟ هي الكهرباء دايما سلكين، صح كده؟ طرف موجب وطرف سالب. الطرف التالت ده بيكون الارضي. هو ده اللي يخلي لو الارضي عندك متوصل صح يخلي الجهاز ما يكهربش، ما يكونش فيه الكهرباء الالكتروستاتيكية او الكهرباء الساكنة. فبيعملوا ايه؟ لما حضرتك بتحط الجهاز بتاعك في الفيش
اللي بيكون 3 اسلاك، بيكون سلك منهم اللي هو الارضي ده بيمشي من الفيش وينزل تحت العمارة اللي معمولة جديد دي، بيفرغ الكهرباء الالكتروستاتيكية. عشان كده لو حد عامل الاجراءات دي هيلاقي الاجهزة عنده في البيت مش بتكهرب. تمام يا شباب. طيب نرجع بقى مرجوعنا لجهاز الكمبيوتر. طب انا هعمل ايه؟ لا، انا عندي جهاز صغير كده بنجيبه للتفريغ الالكتروستاتيكي، عشان قبل ما نتعامل مع جهاز الكمبيوتر نتأكد ان كل شيء ما فيهوش كهرباء. طيب الادوات اليدوية، ايه الادوات اليدوية اللي ممكن استخدمها في جهاز الكمبيوتر؟ الادوات اللي زي دي، زي ايه؟ البنسة او بنسميها الزرادية، دي اداة يدوية. المفكات بانواعها، دي ادوات يدوية. فرشة التنظيف، دي اداة يدوية. كل دي ادوات يدوية. تمام. يبقى قلنا الزرادية او البنسة، المفكات بانواعها، قلنا كمان يعني الزرادية والمفكات والفرشة بتاعة التنظيف. تمام كده يا شباب، دي ادوات يدوية. ادوات التنظيف يا شباب، احنا استخدمنا الفرشة، يعني قلنا على الفرشة في الادوات اليدوية، وكمان تعتبر من ادوات التنظيف، لكن كمان ادوات التنظيف هنضيف عليها حاجة اسمها بلور. البلور ده يا شباب اللي هو يعني بينفخ الهواء، عكس المكنسة الكهربائية، جهاز كده بينفخ الهواء. تمام. فده دايما بننظف بيه اجهزة الكمبيوتر والاجهزة الحساسة عشان نطرد الهواء اللي موجود فيه. فيبقى ادوات التنظيف عندنا الفرشة، وعندنا مذيب صناعي، وعندنا البلور. مذيب صناعي يعني ايه يا شباب؟ يعني مادة بتنظف القطع الحساسة، زي مثلا التنر، بس طبعا التنر ده قوي، لكن في مادة زيها بتتباع عشان تنظيف الكمبيوتر، تنظيف قطع الكمبيوتر، ودي موجودة عند اي حد بتاع كمبيوتر، يعني تقدر حضرتك تشتريها. لو انت مهتم بمجال الصيانة وكده لازم بيكون عندك المنظف ده. تمام. يبقى المنظف الصناعي والبلور وفرشة التنظيف. طيب فرشة التنظيف لو انا ما لقيتهاش، لو انا ما لقيتش الفرشة اللي بننظف بيها بتاعة الكمبيوتر، عادي ممكن استعيض عنها بفرشة زي بتاعة البوية كده، بس فرشة صغيرة. او لو ما لقيتش فرشة البوية ممكن استخدم فرشة السنان، لو انا عندي واحدة قديمة او غير مستخدمة اقدر استخدمها. طيب ما لقيتش المذيب الصناعي او الجهاز اللي بينظف ده، هعمل ايه؟ هقدر استعيض عنه برضو باي حاجة فيها كحول يا شباب، لكن بنسب قليلة. تمام. يعني الكحول ده موجود في العطور، موجود في الاسيتون، موجود في التنر او الجاز او الاشياء دي كلها، لكن بنكون حريصين جدا واحنا بنستخدمه. ادوات التشخيص، ادوات التشخيص دي الادوات اللي بنستخدمها عشان نشخص المشاكل. اشهرها طبعا الافوميتر، وده بيشخص المشاكل الكهربائية، وهيكون معاك بقى طبعا اسطوانات الصيانة والكلام ده كله، دي كلها من ادوات التشخيص. تمام كده يا شباب. طيب برامج الصيانة، برامج الصيانة، عايزين نحفظ الشريحة دي يا شباب، او نقف عند الشريحة دي، عشان احنا ان شاء الله بداية من المحاضرة القادمة هنشتغل كده جزء عملي، هنشتغل جزء عملي. برامج الصيانة عايز اعرضها لحضراتكم عمليا، ازاي نقدر نعمل الامر اف ديسك ده، لا ده هنلغيه. التهيئة كمان برضو مش وقتها، لان دي بتكون مع تحميل الويندوز، هناخدها في محاضرة ان شاء الله لوحدها. لكن هناخد الامر تشيك ديسك وتنظيف القرص وادارة الاقراص، التلاتة دول عايزين ناخدهم عملي ان شاء الله في المحاضرة القادمة. وبكده محاضرة اليوم هتكون انتهت، محاضرة صغيرة بس طالب من حضراتكم اننا نذاكر، عشان قريبا ان شاء الله هنعمل اختبار دوري باذن الله. اي اسئلة على الجروب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.